السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. المهم انا رجعت فيديو جديد. المهم اخوتي درت غدا، درت اليوم الطاجين. ها هو البنات الطاجين بالحوت. المهم وشوية قليتو حيت باقا اللي هي كنقليو شوية الزيتون والحار، ايوا وشوية ديال العنب والمناضه، والحمد لله هادشي اللي قسم الله. والخبز ما عجنتش. المهم البنات اللي بغات تعرف الطريقة ديال الطاجين، ها هو الطاجين. اللي بغات تعرف الطريقة كيجي معسل البنات، هانتوما شوفوا التعسيله كيجي معسل. اللي بغات تعرف الطريقة تخلي لي في ال commentaire ونوريها الطريقة. صافي مرحبا البنات. المهم كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. المهم هذا الفيديو درتو لكم اليوم خفيف ظريف، وشكرا على التتبع ديالكم البنات. شكرا. دابا غنخليهم يتغداو، بغاو يتغداو فيهم الجوع. المهم البنات شكرا لكم على التتبع ديالكم. ومهم ديما خليو لي في ال commentaire داكشي اللي كتبغيو نطيب لكم، ولا شي حاجة بغيتو نهضر فيها ولا شي حاجة. المهم شكرا لكم. بالنسبة للحوت البنات نعطيكم واحد النصيحة على الحوت السردين هذا البنات ما كندير ليه تشرموله، كندير ليه غير الكمون السودانية والملحه والحامض وشوية الزعفران بلدي. صافي. وكنقليه في المقله ديك الثقيلة اللي كيديروا فيها الحرشه، تما كنقليه كيجي مقرمل وما كيشربش الزيت بزاف. صافي البنات. المهم كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. المهم دابا راه وليداتي كياكلوا. المهم بالصحة والراحة، ولا كانت شي مرة كتوحم تسمح ليا. المهم خليتكم، شكرا لكم البنات بزاف. ما تنساوليش واحد like. المهم هذا فيديو خفيف ظريف، بغيت غير نصور معكم باش بقى تشجعوني وتقولوا لي شنو بغيتو باش نبقى نطيب لكم. يلا البنات شكرا لكم بزاف وعواشركم مبروكه، حيت البارح كانت 10، اليوم السبت، حيت حنا عندنا في خميسات كيكون السبت والاربعاء كيكون الحوت. المهم البنات يلا بسلامه عليكم، تهلاو في ريوسكم.